مساء الخير عليكم يا العرب. راني نشوف الكاميرا كيما هكا تبان لي راني كي japonais. على بالك الجابونيين هنا بزاف يبغوا يطولوا شعرهم ويديروا نواظر كحلين وتيشيرت كبير فيه مونغا. شنو بغيت نقول لكم؟ اليوم الحد راه هيا وراني ندور، على بالكم راني كالطاكسي، راني ناكل بلاك 10,000 كيلومتر في 6 اشهر. نبغي ندور كاع العام وانا ندور كيما هكا، ما عندي ما ندير، نكره حياتي نبقى ندور. Dégoûtage، على بالكم dégoûtage تاع l'Europe واعر، ماشي dégoûtage كاين يحسبها كاين غير في الجزائر، زعما كاين dégoûtage، هنا ثاني كاين dégoûtage. على بالك البارح واحد كتب لي مسكين هكا، الله يذكره بالخير، قال لك شوف لك روحك une vie sociale، شوف لك صحاب، شوف لك كيما هكا، تبقاش قاعد دير راسك في راس العرب في يوتيوب. اش بغيت نقول لكم؟ هذه زعما وقيله اذا ما خفتش ربي كذبني، هذه واقيلا الفيديو الرابعة في 24 ساعه. زعما غادي يقول لك زعما راك رانا شفناك بزاف، زعما يضرب لنا شويه، روح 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 سرح على روحك ولي من على شهر ولا شهرين، ما نعرف. كاين هي كاين في هذا الاطار هذه كاين ثلاثة تاع الكلمات يستعملوهم الناس. كاين يقول لك فلان فلان راه خاري فيها. فلان اللي خاري فيها هو اللي زعماك مفرط على la patience تاع الناس، زعما الناس راهم ساكتين له وراه غيزيد لقدام حتى يقول لك هذاك خرا فيها. من خرا فيها زعما la patience تاع الناس كملت، من la patience تكمل ينعد بنادم كلي خرا فيها. وكاين بنادم اللي يفضح، زعما ما تعطيه حاجة بصح هو يبغي يزيد ويعاود يزيد ويعاود يزيد كيما هكا حتى يفضح، زعما يطلب لك حاجة، هذيك الحاجة normalement ماشي باطل، بصح انت تعطيها له باطل، راك فاهم؟ زعما تروندي له service ولا ال service اللي ترونديه له نتايا، مثلا قال لك يقول لك وصلني لكاش بلاصة ولا جيب لي ديك الحاجة ولا فاهم، ولا ما معاوني هود معايا حي ولا طلع معاه حاجة، ولا هذاك ال service انت ترونديه له ينقام لك جهد ولا ينقام لك دراهم ولا حاجة، ماشي باطل، بصح تعطيه له نتايا باطل، بصح هو يبقى غير يقول لك ويعاود لك ويعاود، السماك اللي يفضح حتى تقول هذاك فضح، ما تقولش خرا فيها، تقول فضح، راك فاهم؟ Parce que خرا فيها c'est يلعب لك على la patience تاعك. والثالث اللي اطار اللي ندخل فيه في هذه القضية تاع les vidéos، c'est اللي فارس يفارس، هو من واحد يصيب حاجة باطل هي و parce que هي باطل، هي vraiment راهم عاطينها باطل، يبقاو يزيد ويعاود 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 كيما هكا، هذا يسموه يفارس. دايوغ تاع بكري يقول لك مفارسه غير في الصلاة والدين، راك فاهم؟ Parce que الصلاة والدين c'est باطل باطل، تنجم تفارس، راك فاهم؟ بس انايا يوتيوب راني صايبه باطل، غير دخل دير فيديو طلعها ما يخلصوا عليك ما والو، سما راني نفارس. ساعة كنت ندور كيما هكا، رحت المغسل الالي، رحت المغسل الالي هي laverie automatique، laverie تاع الواطه تاع السيارات كيما بالعربيه. دخل l'auto من جهة او تبقى قاعد فيها، ما تخرج لك نقية من الجهة الاخرى. دوك نوريكم فيديو درتها فيها. ومين تخرج من الجهة الاخرى تهود باش تكونترولي l'auto، تكونترولي زوج صوالح، تكونترولي نقاها مليح parce que des fois ما نقيها مليح، parce que des fois غير زعما كيما هكا غير شوية ما وشوية صابون وقلب، راك فاهم؟ هي وتكونترولي حاجة اخرى، تكونترولي لا كلشي راه هنا، لا l'auto تقرا كيما دخلتها، لا ما قلعلكش phare ولا ما قلعلكش دراجة ولا ما قلعلكش antenne ولا حاجة كيما هكا. خاطر اللي فات دخلت خرج من الجهة الاخرى، la plaque d'immatriculation تاع الرب راحت قلع عصرينا، داها المغسل الالي، كانت عندي خطره اخرى. Donc voilà، تكونترولي زعما كيما هكا، sinon يديك المسكين يدخل يدو لها كلشي، تخرج l'auto كاع مفرشحه. هيا à propos ساعة قعدت ندور كيما هكا، حبست عند زوج تاع الاخرين، كانت des expositions تاع الواطا، يبيعوا سيارات. انا قاعد نكونترولي كيما هكا، يعني نكونترولي نشوف les prix تاع الواطا باش. وهاد الحاجة بغيت نقولها لكم، هادي ça fait longtemps بغيت نقولها لكم. راها في راسي كيما هكا. شوفوا حاجة لاحظتها، صدت bon قلبت موديل تاع l'auto، قلبت موديل تاع l'auto، على كل حال موديل ماشي مهم، قلبت موديل وكان هذاك ال modèle prix تاعه neuf، l'auto جديدة دايرة quelques centaines de kilomètres، جديدة vraiment تاع 2010، نصيبها l'équivalent نقول لكم en euros، l'équivalent تاع 54000 اورو، 54000 اورو ياك. قلبت le même modèle حداه محطوط عنده 3 ans d'âge، هذاك ال modèle prix تاعه شحال؟ 30000 اورو. كي تجي تشوف la qualité c'est كيف كيف، قاعد ندور عليهم ونشوف كيما هكا، c'est زعما كيف كيف، ما كاش فرق، même داخل في les sièges وكل شيء ال cuir جديد فيهم في زوج، زعما شاري من la maison، toute façon هذيك l'auto من la maison. خمم فيكم في نتوما العرب، خمم فيكم في نتوما العرب، parce que هذيك l'auto سما vu que اللي عندها اكثر من 3 ans واللي عندها zéro في la qualité كيف كيف. لو كان نقرا لك les feuilles اللي فوقهم ما تنجمش تعرف وين اللي عندها 3 ans وين اللي جديده، vraiment مانيش نقيس عليكم. donc تسمى الملاحظة اللي لاحظتها c'est que جديدة 54000 اورو، واللي عندها اكثر من اللي عندها 3 سنين، جاي في جوان 2007، donc عندها شوية اكثر من 3 سنين، هذيك 30000 اورو. سما كي واحد يشري هذيك l'auto جديده، يشريها vraiment جديدة تاع 2010، غادي يخسر في 3 سنين، غادي يخسر تقريبا واحد نقولوا حنايا à peu de choses près يخسر في القيمة تاعها 1000 اورو في الشهر، زعما 1000 اورو في كل شهر راه يروح 1000 اورو تاع la valeur راه تروح. l'auto تقعد كيف كيف ما تخسرش، بصح 1000 اورو تروح في الشهر. تسمى خممت فيكم في نتوما العرب، parce que هنايا كاع الناس يشرو الواطا، زعما à moins اللي طايح على روحه ولا طايح على راسه ولا اللي عندها الدراهم يجبدهم باطل من الحيط ولا حاجة كيما هكا. الناس عامة تشري الواطا نقولوا 3 ans، 4 ans، 5 ans، parce que كي تشريها في هاد ال domaine عندك compromis مليح بين la qualité تاع l'auto تكون كلي جديده، وعندك le prix تاعها بعد 3، بعد 4 ans، 5 ans راك تخلصها اقل من moitié prix على اللي خرجت من l'usine، alors que في العوامات الاولين تاعها l'auto تما تفقد بزاف la valeur ajoutée تاعها. سما نتوما العرب حاجة extraordinaire، زعما نتوما الجزائريين surtout ماشي العرب الاخرين، نتوما الجزائريين عندكم حاجة extraordinaire، نتوما تشرو الواطا قبل من 3 ans، ça signifie تشروهم في la zone اللي même les Européens ما يشروهاش. زعما les fabricants تاع الواطا زعما مستعرفين بكم، زعما تشرو عليهم vraiment l'auto اللي راها في واحد المرحلة اللي هم رابحين فيها ال maximum، parce que هذيك اللي هم رابحينها فيها غادي الربح تاعهم والخسارة تاعك. ça signifie هذيك اللي غادي تعطيهم الدراهم في l'auto راها جديدة وتولي نتايا تديها للجزائر وتولي تخسر هذيك القيمة تاع 1000 اورو في الشهر، ولا تولي تخسر فيها. bon كاين تخسر فيها 1000 اورو في الشهر، كاين اللي كي تكون ما لحقاش 54000 اورو باك تخسر فيها اقل، mais en tout cas في الاوامات الاولين تما اللي l'auto تخسر ال maximum في القيمه، بصح la qualité تاعها ما تزغطش بزاف. donc نتوما في هذيك المرحلة نتوما تخدموا، نتوما الجزائريين ça m'a un peu choqué في الحق، parce que ما على باليش علاه on est obligé نعطو دراهمنا للجياح كيما هكا، parce que ما يغلطكمش الحاله، ما تغلطوش كاع في هذه الحاله. الدراهم اللي عندهم بني ادم c'est حاجه، la valeur اللي عندهم بني ادم c'est حاجة limitée، ماشي ما غاديش يخلقوا القيمة وما كايناش. donc كي تجي تشوف يجي واحد fonctionnaire في الجزائر يقول انا interdit يدخلوا الواطا اللي جايين اكثر من 3 ans، صح سيدي il interdit، صح il interdit. donc تولي حاجة تاعك، حنا soi-disant قال لك économie de marché وكل شيء، صح حاجة تاعك ta propriété ما تطيقش تدخلها parce que fonctionnaire ما منع عليك، صح سيدي. donc شي يصرى؟ الناس يولوا باش يشرو l'auto ب 5000 اورو ولا يشرو ب 4000 اورو ولا حاجه، يروحوا يشروها la même تقريبا en termes de qualité، يشروها ب 20000 و 25000 و 30000 وكل شيء. donc هذوك الدراهم اللي راهم يروحوا les occidentaux، اللي يروحوا les fabricants occidentaux، ما تنساوش حاجه، ما غاديش الجزائريين يستعملوهم في صالح اخرين. ça signifie الدراهم اللي نعطوهم les occidentaux رانا نقلعوهم من l'économie تاعنا، parce que بنادم اللي obligé يشري l'auto ب 25000 اورو ولا باش يشريها ب 5000، لو كان شريها ب 5000 كان تبقى له ديك 20000 كان باش يستعملها باش يحل حانوت ولا يصنع une entreprise ولا يخلق خدمة ولا يخلق كاش حاجه. بصح لا، حنا نفرضوا على الجزائريين باش يروحوا يعطوها هذيك القيمه، يعطوها même غصبا عنهم. ماشي نقول لك اللي كاين اللي باغي يشري l'auto 0 jour، صح الله يسهل عليه، بصح هذاك عنده الحرية باش يديرها. تاع اللي يبغي ما يبغيش ما خصهاش يعطي دراهمه كاع اللي يعطيهم les constructeurs automobiles تاع les Européens، parce que même pas نصنعوا الواطا في الجزائر. donc il est obligé عليه quand même. Et quand même يدفع كاع دراهمه les occidentaux. Donc هذه زعما حاجة qui dérange, surtout من تجي تشوف البلدان الاخرين ما فيهمش هذه. تروح مثلا تروح لفرنسا، تمشي voiture de collection، تدخلها l'Angleterre ولا تدخلها les États-Unis ولا تدخلها وما تبغي. كاين des pays عندهم اتفاقيات ما تخلصش la douane، كاين d'autres pays تخلص la douane. Et du moment que ديك l'auto تفوت le contrôle technique, donc ما على باليش وراه المشكل، ما باليش وراه fonctionnaire يجي يدخل روحه ويقول لك هاد l'auto ما تشريهاش، donc اعطيهم دراهم اكثر. هذه هي ال problème تاع les tiers-mondistes مساكين، دائما نقعدوا تاليين parce que عندنا قرارات ندوهم الراي، كما يقول لك الراي كان يقول لك يدير له رايه ما يدير له خوه، كان يقول لك يدير له رايه ما يدير له عدو. حنا كيما هكا، حنا بالراي تاعنا اللي عندنا، on n'a pas besoin de عديان ولا، حنا غير برواحنا نقودوا على رواحنا برك، هذا ما كان. Donc هي هذه زعما بغيت نقولها لكم. Ça m'a dégoûté على بالكم، ça m'a dégoûté que العرب هكا ils sont obligés d'être نقولوا حنا taxés بهذه الدرجة باش يجوا يعطوا دراهمهم des constructeurs occidentaux, alors que هذوك les constructeurs يشروا عليهم العرب الواطا، يشروا من الجزائريين، يشروا عليهم الواطا اللي même هنا ما يطيقوش يبيعوهم. Donc هذه هي برك، هذه هي برك. معليش معليش، الله ينوب، هذا ما كان. تهلاو في روحكم يا العرب، ياك هيا نشوفكم خطره واحدة اخرى. لا، ماشي نشوفكم خطره اخرى، نتوما تشوفوني خطره اخرى.